سلام البنات، سلام الزينات، واش راكم مع تحضيرات العيد؟ على بالكم كي ندير هكا فيديو تاع العيد نتحمس، نحس بواحد الفرحة، بواحد الطاقة الايجابيه، ما شاء الله. يا اهلا وسهلا باجمل ايام السنه. ما بقاش للعيد الاضحى ايام قليله وريحه العيد déjà بدات تفوح. les gâteaux، التحضيرات، ال ménage، البيوت الجزائرية راهم كاع مع التنظيفات ومع les gâteaux، و bien sûr حتى حنايا قناتنا راح نديرو فيديو عبارة عن ريحه نقا ونظافه، و bien sûr راح نشارك معاكم les gâteaux جزء ثاني، parce que déjà كنت شاركت معكم الجزء الاول، تلقاوه في la vidéo اللي فاتت، وبعض مشتريات ولا نقولوا قضيان لنهار تاع العيد. على بالكم الحوانت كاع يغلقوا يومين ولا 3 ايام، وحنا ما نصبروش على الماكلة يا اختي. alors راح نشارك معكم بزاف صوالح، قعدوا لي نهاية الفيديو. ولا وصلتوا هنا ماذا بكم ديروا لي هذاك ال j'aime. alors ولا كنتي فنيانه ولا ما عندكش gusto باش ديري شغل، تبعي la routine تاعي تاع اليوم، راح نحفزك وتنوضي بلا مزيتك. واليامات هادوما على بالكم ايام مباركه، مليح تنوضوا بكري، تصليوا صلاة في وقتها، تصوموا، اللي قادر يصوم يصوم. وتاني اول حاجة نديرها نروح نشعل تلفزيون ونحط هذوك التكبيرات، يحسوني بواحد الطاقة الايجابيه. واش نقول لكم، وكيما شفتوا بديت بال chambre تاعي، نقيتها كامل، درت من تحت الفراش هذاك. على بالكم ماشي كل يوم نرفدوه، كل 15 يوم هكذاك، surtout اللي ما يكونش عندها دراري اللي يوسخوا ولا يرموا تحت السرير. normal تقدري تنقية غير نقولوا تنقية خفيفه، وكل 15 يوم ديري تنظيف عميق. ومسحت الغبرة، مسحت المراية، عطرت ال chambre، سيقتها، رجعتها تشعل وعطرتها bien sûr. وجبت الزربيه تاع الصالون، عندي مده وانا مفرشتها، مسكينه ça y est رفدت الويل، surtout كي عاد فيها la couleur هذيك في ال blanc، حكمت لي الغبره، حكمت لي الوسخ، ايا برت قلبي فيها، رغونتها رغونتها كيما راكم تشوفوا. وما نقولش نقيتها bien الا اذا درت لها الشيته كيما راكم تشوفوا. برت قلبي، هذا واش عندي نقول لكم. الريحة تاع هذاك الصابون، انا شوفوا البنات ندير الصابون تاع الملابس parce que الريحة فيه اللوشه، الريحة فيه تقعد même كي نشيحها كلشي تقعد فيها الريحة تهبل. ودركا نعاود نديكم معايا للكوزينه باش نكملوا الكاطو اللي درناه البارح. هنا كيما راكم تشوفوا زدت موديل تاع بنيون. البنيون على بالكم تقدروا ديروا فيه كاع صوالح اللي تحبوهم. انا درت شوية حلوة الترك، شوية جلجلان، شوية تاع كاوكاو، شوية تاع صابلي مرحي اللي بقالي اللي تكسر لي رحيته كامل، وزدت شوية noix de coco. normalement هذا ما كان، وجمعتهم كاع مع بعضاهم، درتهم في هذا الشكل الدائري والمربع. بعد ما يبسوا وحكمت الشيكولا روحها نحيتهم كيما راكم تشوفوا. وهنا للتزيين، ولا حبيتوا حاجة اقتصادية بلا ما تروحوا تشريو هذوك الجاهزين، درت الشيكولا زدت فوقها شوية مكسرات، وشوفوا كيفاش طلعت بزاف هايلة. وهنايا جبت تاني هذوك les motifs تاع الكبش، ما لقيتش les modèles بزاف شابين à part هادوما، وبديت نلصق. فضلت لي الشيكولا تاع هذيك الشيكولا اللي ذوبتها، درت شوكولا تاع الطلي، normal يحكموا كيما راكم تشوفوا. نحي هدايا تاع الكبش، عنده هذيك الورقة وتجي فيها اللصقه، تلصقوها فوق الحبة تاعكم وتقعد ما تتنحى ما والو. كيما راكم تشوفوا، شوفوا شحال جاو شابين و cute. وهذا هو الشكل تاعهم بعد ما كملتهم كامل. bien sûr في التقديم راح ندير لهم les caissettes بيوطه باش نكسر la couleur تاع الشيكولا. ودركا نشارك معاكم التوزيعات هادوما spécialement pour les mamans اللي عندهم دراري صغار في الدار ولا جيرانكم. ولا انا عندي خويا واختي عندي، كما قلت لكم la dernière fois جبتهم معايا، حبيت نفرحهم ندير لهم هكا. ويعني حتى حنا الكبار نحبوا ناكلوا الحلوى، علاش لا نديروا بزاف وناكلوا كامل كيما رانا. و bien sûr حاجة اقتصادية ما تكلف ما والو. الحلوة تقدروا تشريو بالميزان مخلطين ولا تشريو هكا كعبات، كاين اللي يبيع 5000 ويجيو فيهم 10 10 حبات. انا هادوك اللي شريتهم، ما شريتش تاع الميزان. وجبت هادوما les boîtes داروا 1000 فرنك، شريتهم من عند اللي يبيع صوالح تاع الحلويات، ونعمرهم ومن بعد ندير لهم الكبيشو هدايا باش يبان تاع عيد الاضحى، ونخليهم كيما هكا. تزيين بسيط غير مكلف، ما يدي وقت ما والو، غير ما تجيبيليش سبايب وتقولي انا ما نقدرش ولا ها. ديري هكا لولادك وفرحيهم، surtout اللي ما يحبوش ياكلوا les gâteaux، يحبوا هكا حاجة تاع حلوة. وتاني ولا جاوكم الضياف جابوا معاهم دراري صغار، تحطوهم كيما هكا باش يديو معاهم حبه حبه. دركا راح نشارك معاكم les modèles تاع les gâteaux اللي درتهم، اللي ما شافوش la vidéo اللي فاتت. هكا ندير لكم خفيف برك باش تشوفوا، باش تديو فكرة ولا مازال ما درتوش. يعني راح كاع في ال sablé simple تاع الشوكولا تاع noix de coco وال sablé اللي معروف، كاين اللي درت فيه الشوكولا كيما راكم تشوفوا. وتاني درت هذاك transfert تاع الكبش، شوفوا كيفاش خرج بزاف يهبل. درت لهم كامل les caissettes، وفي التقديم ان شاء الله راح نحطهم هكا في طباسه شابين. نهار العيد نتلاقاو مع les gâteaux هادوما ان شاء الله. شوفوا هذاك transfert اللي درته اخر مرة كيفاش درت له البنيون وزينت بهذوما تاع الكباش، شوفوا شحال شابين. ودركا راح نشارك معاكم القضيان اللي جبته للعيد ان شاء الله. جبت هنايا التمر، نخبيه في ال congélateur كل ما نحب ناكل، ماشي غير في العيد، surtout الايامات هادوما تاع الصيام وكل شيء مليح، نتفكروا ايام تاع رمضان. وجبت تاني فرينه تاع 5 كيلو وزوج سميد تاع 2 كيلو، واحد رقيق وواحد متوسط تاع ماما. وجبت تاني 2 كيلو تاع فرينه لابل. هادوما البنات réserv يتهم parce que على بالكم يامات هادوما قريب نروحوا للبحر نديرو pique-nique وبزاف صوالح، alors réserv يتهم باش كي نسحقهم نلقاهم قدامي. وراح نشارك معاكم بزاف les vidéos شابين، surtout كي يجي وقت تاع البحر ووقت تاع التحواس. وتاني جبت الزيت تاع 5 لتر، جبت سكر glace، جبت السكر، هادوما يعني تاع العيد و même temps تاع الايام العاديه، قضيان تاع نقولوا 15 يوم تاع شهر. جبت تاني قهوه، جبت 3 بايط تاع قهوه، وجبت 2 كيلو تاع الروز نسحقوه في العيد. على بالكم مع الحومي وش حومي لازم نديرو plat بالروز يجي يهبل. تاني جبت الملح، وجبت تاني العجائن، جبت زوج تاع مقارون، جبت تاني تليتلي، جبت سباغيتي، جبت كسكس هذاك تاع القمح، وجبت تريده. de toute façon la vidéo راهي واضحه. و bien sûr جبت تاني ال papier نسحقوه، وجبت مواد التنظيف، جافيل، صانيبو، غسيل تاع الاواني، غسيل تاع الملابس. de toute façon جبت كاع الصوالح اللي نسحقوهم في العيد. جبت جافيل كبير، انا نحب نجيب هدايا الكبير parce que يحكم لي مده طويلة و même temps ال prix تاعو يجي ارخص كي تجيبيه بالليترا. وجبت تاني ايزيس تاع الماعن، جبت Force Express، هذا لازم يكون عندي ولازم نجيب واحد اخر نسحقو بزاف باش ينقي لي الماعن bien، surtout مع بوزلوف وكل شيء. و صانيبو تاع بريلاكس، حتى بريلاكس يهبل، انا نشوفه خير من تاع امير. وجبت تاني كما قلت لكم تاع غسيل الملابس، جبت واحد كبير وعطاوني بونيس هذوما صغار، ونستف كلش في البلاكار. وهذه هي la vidéo تاع اليوم زينات، تمنيت نالت اعجابكم وديتو لو كان فكرة صغيرة وكنت خفيفة على قلوبكم. ما تنساوش ديروا لي هذاك ال j'aime وديروا لي هذاك القلب الاحمر، وخليوا لي التعاليق تاعكم الايجابية اللي ولفتوني بهم. ما بقى لي غير نقول لكم تلاقاو في la vidéo الجاية وين نشارك معاكم تحضيرات ليلة تاع العيد والعناية، بلا ما ننساو على بالكم ليلة تاع العيد فيها الحنة، فيها العناية، فيها الدوش، الله الله، فيها وصفات. راح نشارك معاكم كلش en détail. وإلا مازال ما اشتركتيش في القناة نقول لك حبيبتي راكي تراطي بزاف. ما لا ما بقى لي غنقول لكم تهلاو في روحتيكم و bye bye.